نحن هنا الآن في حرة معصم، هذا حي السد وهو جزء من حرة معصم، وحرة معصم في الجهة الجنوبية من المدينة المنورة خلف مسجد قباء، كله يسمى حرة معصم، وفيها قاع ذي الجدر، وكانت ترعى فيه بعض لقاح النبي صلى الله عليه وسلم. والحرة هي تكوين طبيعي من طبيعة أرض المدينة المنورة، وتكونت بفعل البراكين، فهي في الأصل لابة بركانية. ومسجد قباء في هذه الجهة الجنوبية هنا.